امك ابويا خرسه. إيه؟ وانا زلمة كبير، وانت شو تقولين بعد ابوي؟ ابويا بكيفك. شو تقولين باكر بنتك؟ نعم الله عليك، هم خرسه تفتهم احسن من عندك. ابويا بكيفك. بركة ابويا، بركة الله بالحلال يجينا هسه ويدق علينا الباب، ولانها صايرة بعد ابوك. الله خير. يا الله. من هو؟ من هو شنو هو؟ من هو؟ ولا غايب، من هو شنو هو؟ عني ابو علي، انتم البث تعرفونها، شايفينها؟ إيه شايفين هذا علاوي رايح. شايفه بعد اخوك؟ يعني مش بيت ابو كامل. وين بعد عمك؟ يروح البيت عمه وشوفه. بيت عمه وشوفه. هسه احنا نتوكل بالله. ان شاء الله. شو يحجبوها يعني عادي. إيه عادي. انت قلت لي قبل شوي ابوها عصبي؟ ايه قلت لك ايه. هذا روح اعطيه بيها من دم ابوها. بكوي ضمانه. يا الله. بس عليك يا أخوي. يا الله، السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك؟ شلون زين؟ أسأل، تفضل. ابو علي. لا، ابو علي. لا مو ابو علي. ما عليك عمي. اليوم. ابو علي. صار البزون. تفضل تفضل. البيت وين البيت؟ تفضل. أهلا وسهلا. يلا. مين عمك؟ ها؟ مين؟ عم احنا جايين من الباب. تفضل تفضل، شوي شوي، قوموا قوموا، عند حريم، قوموا. وين قاعد ابويا؟ ولا لا؟ وين؟ ولد. والله ما قلت. يا الله. تفضل تفضل، استريح استريح أبوي. يا الله. دين مال دجاج هذا بيتك؟ وانت قاعد بالطين. لا لا يبكوا. عم الله بالخير عليك. الله بالخير. عم عندك بنيه الله يسلمها. منين البنية؟ حسنه ما ادري شو اسمه ملص. حسنة لا طالعة لا ماشية، وين عرفتوها عم حسنة؟ عمي رقمناها بالعشار، شو القضية؟ ولا شيء عمامه وعرفوا البيت. ولا قسمه الدنيا قسمه. يا جيران بيت ابوي. هسه بيت بوذن، بيت الغار، البيت الوجه، وانا عندي شغل. انت يا وانت منين؟ عم ابني. هذا زين. شوف هذا مبتسم خطير. ابو علي. ابو علي. وانت علي، شايف كوثر اسمه علي. ابو علي منك هذا الكبير. اي الله يسلمك. عم عندك بيت نقدر نشوفه؟ احنا ما عندنا شغل. شو انت مستعجل؟ عندي الباخرة مدنشره، شو العلاقة؟ صيح البيت خل نشوفها حتى نتوكل بالله. جوز ما تعجبنا، جوز بيها ضربه، جوز والد امريكي. الانسان بعد ما عندك في وقت. حبيبي صيح لي، انا ما ادخل هالسؤال، انا من شفتك من لعبه روحي، لا يرجع، صيح لي البيت الله يسلمك. عم انا اسولف لكم، انا بنت لا ما اشوفه. عمي لا مشوفه ولا طالعه ولا راكضه ونعارفها. ايه. زين ونستنى عليها بالمنطقة. بنت مضبوطة. صيح علي مضبوطة. عمو هاي وين؟ تعال حسنة. والله تعال عمي تعال. انا مثل انا مثل مثل قاعد بطين. الله بخير عم حسنين. ولا عمي. لا. شنو؟ عرقت. عم هذا المرحوم. ايه. عمي نعم. المرحوم وين؟ جاي هذا المرحوم هذا كان بلن. مين؟ بدي خطبك. قالت له. والله مبينة اخوي بدك ما طالعه. لا. وحاطط ليش عليه ما طالعه. مثل عمها. عمي تعال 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 بسرعة، مرغصتك ابو علي. ابو عليوي. عم هاي البت. ايوه. انت قابل بها؟ يا عم راضي. شفت بها حلو؟ انت ما كذا مراوي. ها؟ شفتها بالطريق وعجبتني. عجبتك؟ اي نعم. وانت راضية؟ لا انا اريد لا ضابط ولا عقيد. كذي. اي والله. ضابط. ايوه. والله؟ مدري خذاش. ليش تضربني؟ قوم تقرا. عمي هاي المرحومة، هذا المرحوم بدك ما ترضى ابو عليوي. خل تجي يا تعال ابويا تعال. تعال تدري لا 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 إيه ما شلون بنت الزلم وبنتك ما طالعه؟ تعال امي تعال يا اخو. تجي عندك. اقعد بسرعة يلا. اقعد اقعد. ما طالعت ها؟ ما تعرفين ايش تبدين ابوي؟ انا ضابط عقيد كيفك والله. يعجبك. كان انا شايف لك. روح هذا حط بنتك. وانت تعال تعال تعال. صار الساعة ضابط وقف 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 وقف. حط شو حط الضابط. وانت ابو الولد ابو الولد. ما اريد اضرب. يا ضابط عقيد. ما شفتوا ما شفتوا ابدا، ما شفتوا. تبدي عقيد مو؟ تبدي عقيد.